عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها قليلا برحمتك محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى بہت بہت مبارک ہو اعلان سنایا تو برا مان گئے اعلان سنایا تو برا مان گئے اعلان سنایا تو برا مان گئے اعلان سنایا تو برا ہاتھ ہے در کا دکھایا تو برا مان گئے اعلان سنایا تو برا مان گئے لگایا
بتائے نام